السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد مكملين معكم في سلسلة لو بروجي. في هذا الفيديو غادي نشوفوا اشنا هي لا سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون. الوغ كيما شفنا في لا سوسيتي اون كومونديتي باغ كومونديتي سامبل، الشركة ديال السوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون كتكون من دي كومونديتي شركاء متضامنين ودي كومونديتير شركاء بالوصاية. الوغ بالنسبة للشركاء المتضامنين هما سو سون دي زاسوسيي، يعني هاد الشركاء هادو كيمثلوا لي سوسيتي دو بيرسون، وهاد الشركاء بالوصاية كيمثلوا لي سوسيتي دي كابيتو. يعني الشخص مهم في اتخاذ القرارات في الشركاء المتضامنين، والواحد ما يقدرش يخرج الا كان من الشركاء المتضامنين، ما يقدرش يخرج ولا يتبدل الا بالموافقة ديال لي زوتر اكسيونير كاملين، والمسؤولية غير محدودة ديال هاد الشركاء. يعني الا كانوا عندنا دادات ديال لا سوسيتي وكانوا الفلوس اللي كاينين في الشركه ما كافيينش باش نرومبورسيو هاد لادات، يقدروا يمشيو حتى لي بيان بيرسونيل ديالنا بوغ بايي هاد لادات. بعكس هاد الشركاء بالوصايه اللي هما لي كومونديتير، الشخص غير مهم في اتخاذ القرارات، يعني ما كيشاركوش بتاتا في اتخاذ القرارات، هما فقط دي زاكسيونير اللي كيعطيو الفلوس للشركاء المتضامنين. يعني هما يسون جوست دي انفستيسور، والمسؤولية ديالهم كتكون محدودة puisque il n'intervient pas dans la prise de décision. المسؤولية ديالهم كتكون محدودة غير في الفلوس اللي عطاو للشركة. les biens personnels ديالهم ils sont loin d'être utilisés pour le remboursement des dettes. رأس المال ديال هاد الشركة غير محدد، يعني ما كاينش عندنا un minimum ديال رأس المال pour créer une société en commandité par action. رأس المال اللي كيكون كنقسموه على دي بار ايغو اللي على شكل دي زاكسيون. هاد لي زاكسيون ils sont négociables، يعني نقدروا نبيعوهم. لو مينيموم بور كريي هاد النوع ديال لي سوسيتي هو بانه يكون عندنا واحد شريك متضامن، يعني لو كومونديتي او مينيموم يكون عندنا واحد، والشركاء بالوصايه او مينيموم يكونوا عندنا ثلاثه. Alors, le ou les premiers gérants sont nommés par les statuts، يعني هذوك المدراء ديال الشركة كيتفيكساو par les statuts في المرة الأولى، و après c'est l'assemblée générale اللي كينوم هاد les gérants. L'assemblée générale ordinaire nomme un conseil de surveillance composé de 3 actionnaires au moins، يعني بأنه كيكون عندنا واحد لو conseil de surveillance اللي كيكون فيه au minimum 3 actionnaires اللي كيكونوا من بين هاد الشركاء بالوصاية. باغ كونطخ في الشركاء المتضامنين ما كيكونوش في هاد لو conseil de surveillance، داكشي علاش كيكون عندنا au minimum 3 ديال لي بيرسون ديال لي كومونديتير. لو ريجيم فيسكال en matière ديال لي sociétés en commandité par action هو l'IS ولا l'IR، يعني باغ شوا سوا l'IS سوا l'IR. ما بين المزايا ديال هاد النوع ديال لي سوسيتي هو بانه الناس اللي كيكونوا دي كومونديتير، الناس اللي كيجيبوا لنا الفلوس كيكونوا متشجعين بزاف باش يعطيو الفلوس للشركاء المتضامنين. علاش؟ لانهم هما المسؤوليه ديالهم كتكون محدوده في لي زابور ديالهم، وكيعطيو لواحد هاد الفلوس هادو لواحد الناس مريسكين بكلشي من اجل لا سوسيتي. هاد النوع ديال لي سوسيتي كتقدر دير ابل على ليبارن بوبليك، يعني تقدر تدخل البورصه. ما بين اكبر السلبيات ديال هاد النوع ديال الشركات هو بانه عندنا ان ديزيكيليبر اونتر شركاء بالوصايه والشركاء المتضامنين. وحدين مريسكين بكل شيء من اجل الشركه، وحدين مريسكين غير بداكشي اللي داخلين به في لا سوسيتي.